طبق صيفي سهل وسريع ويوجد ليه ليه وما يديش كامل الوقت، في نص ساعة ولا 20 دقيقة ما تديلكش الوقت، وما فيهاش مقادير بزاف، اقتصادية. كما تعرفوا الصيف نبغوا غير حاجة خفيفة نوضي بالخف طيبيها. ونبدو وصفتنا بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. ما تنسوش داك ال j'aime. عندي بصل، طوماطيس، توم، courgette أو كابويا، بطاطا، تقدي ديري بهم فطور ولا حشا ما شاء الله. وهنايا كما راكم تشوفوا غسلتهم، راني نقطع في البصل الاولى. قطعوا البصل نقطعهم في زوج ونديرهم في كسكاس. هادو كل شيء غادي نفورهم. كما تعرفوا التفوار صحي ما شاء الله، والخضره كاع اللي راهي هنايا كاع مليحة. وهنا درت البصل، غادي نعاود هنا ندير الثوم. هنا كما قلت لكم عندي 4 فصوص تاع ثوم ونديرهم يفوروا معاهم. هادو كاع الخضرة كتشوفوا فيها غادي نفورها، غير الطوماطيس اللي غادي نقليها. هنا نجيب الكابويه او ال courgette تاني نقطعها كما راكم تشوفوا، هي طيب بالخف، قطعيها كيما تبغي. تاني نديرها في الكسكاس مور البصل كما راكم تشوفوا. ونجيب البطاطا تاني ونقطعها كما قلت لكم، كل واحدة دير على حسب العائلة اللي عندها. حنا ماشي بزاف، انا درت غير شوية كما راكم تشوفوا. درت 2 حبات courgette وزوج حبات بصل وزوج حبات، زوج حبات ولا 3 تاع بطاطا. هنا درت غير 2 حبات، الثالثة خليتها parce que جاتني بزاف. هنايا عندي جوا حار كما راكم تشوفوا، هذا حار بزاف، قطعته ونديره من الفوق باش تجيني شابه. كما تعرفوا الحار يوكل، انا نبغي الحار في الماكلة وما كثرتش. ندير هنا الملح وفلفل كحل وفلفل اسود ونغطيها ونديرها تفور. وهنا عندي الطوماطيس ثاني غادي ما غادي لا نرابيها لا والو، غادي نقطعها بها بالقشره تاعها باش تجيني بنينه. هنا راني نسرع في الفيديو باش ما يجيكمش طويل، اصلا نقصت منه بزاف. كما راكم تشوفوا قطعت كاع الطوماطيس نديرها في مقلة. وندير عليها الزيت. ندير عليها واحد 3 مغارف زيت وندير الملح ونخليها طيب. وندير مغرفه كما راكم تشوفوا تاع طوماطيس تاع المصبره تاع القوطي، وندير الملح ونديرها طيب. كما راكم تشوفوا هي اللي طابت معايا. هنايا غادي نمخرها على جهة. مام الخضرة الاخرى فارت معايا كما راكم تشوفوا، فورتها طابت غاية الله يبارك، ما داتش الوقت، واحد ربع ساعة هكا ولا 20 دقيقة. هنا غادي نخلط كلش parce que درت الملح وكلشي وما خلطش. هنا دروك عاد غادي نخلط ونردها مع ديك الطوماطيس. تبغوا تعاودوا تردوها فوق النار، تبغوا تخلوها كيما راهي parce que تجي بنينه، تجي بنينه. انا درتها هنايا وعاودت رديتها فوق النار غير شوية ماشي بزاف. تبغوا تخلوها غير في هذه المرحلة تخلوها parce que تاني تجي شابه. تبغوا تعاودوا تردوها فوق النار، تبغوا ديروا عليها بيض ثاني، تقدروا ديروا عليها البيض. انا البيض في الدار ما يبغوهش. كما راكم تشوفوا هيا لا. غادي نديرها في الطبسي تشوفوها. هذه كانت ديرها لنا ميمتنا الله يرحمها من كنا صغار، هذه تاع شحال كديرها لنا بكري، تشكشوكه. ما تنسوش تبارطاجوا الفيديو مع الاهل والاحباب، وما تنسوش داك ال j'aime والاشتراك في القناة، تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد فضلا وليس امرا، وتعليق شباب كيفكم. وجربوا الوصفة ما شاء الله، ما تديش الوقت، توجد ليه.